قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله الأهلي كسب بنتيجة 1-0 امبارح على الهلال السوداني. كان ممكن الأهلي يكسب بنتيجة أكبر من كده، بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل على كل حال. بس يا ريت نتعلم من الدرس إن مفيش فريق سهل، ومفيش فريق إن أنت تنزل تلعب معاه إن أنت هتكسب وخلاص. لا، لازم تجتهد وتلعب في الملعب وتدي على قد ما تقدر عشان ربنا يديك. وكل واحد بيجتهد ربنا بيديله، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأهلي يستعد لتقديم مذكرة ضد الحكم الذي أدار مباراة الفريق أمام الهلال السوداني أمس بسبب الاعتداء على اللاعب محمد هاني دون أي سبب، والتعامل مع اللاعب بطريقة قذرة. والحكم يتوعد بكتابة تقرير كل الاعتراضات الكبيرة التي بدرت من الشناوي ومحمد شوقي والجهاز الفني لكي يفرض الكاف عليهم عقوبات بعد جلسة تعنيف قوية من الشناوي للجميع، وتأكيد لهم بأن كل الظروف كانت مهيمنة لتحقيق نتيجة أكبر. لاعبي الأهلي يتعهدون على الرد على احتفالات لاعبي الهلال السوداني مع الجماهير أمس في الاستاد 8 إبريل المقبل بموريتانيا بإذن الله. هنحصد بطاقة التأهيل من هناك من عندهم من الهلال السوداني. العبور من هناك العديد من الجماهير موريتانيا تنتظر بترقب كبير مباراة الأهلي والهلال السوداني لرغبتهم في الحضور لدعم الأهلي في اللقاء المرتقب. كولوبالي جناح الهلال الخطير للمشاركة أساسيا في مواجهة العودة أمام الأهلي بعدما اكتفى بإشراك اللاعب لبضع دقائق أمس لعودته مؤخرا من الإصابة. الكابتن محمود الخطيب يرفض تماما فكرة الإطاحة بكولر الذي يطرحها الجميع منذ مواجهات الأمس، ويفضل الإبقاء على مدير الفني السويسري لمعرفة ماذا يفعل في مواجهة العودة ومواجهة بيراميدز بالدوري. جوزيه جوميز المدير الفني السابق لنادي الزمالك ينفي للمقربين منه في مصر تفاوض الأهلي معه لتولي المهمة الفنية الفترة القادمة بدل من مارسيل كولر، ويؤكد أنه لا يعلم أي شيء عما يقول في الآذان الأخيرة مرتبط بعقده مع الفتح السعودي حاليا. محمد أبو علي الناقد الرياضي المعروف بقربه من العديد من المصادر المسؤولة بالأهلي يؤكد أن بعض لاعبي الأهلي وبعض مسؤولي النادي أصبحوا غير مقتنعين تماما بما يفعله المدرب السويسري كولر، خصوصا أن المدير الفني أصبح غير مهتم تماما ويتعامل مع الفريق بإهمال شديد وكأنه موظف يريد الإنتاج من عمل والعودة لمنزله فقط لا غير. متأكد أنه لولا الشرط الجزائي الكبير لكن الأهلي كان أطاح به. تقارير صحفية سودانية تؤكد أن فرض حق محمد عبد الرحمن مهاجم الهلال السوداني بمواجهة الإياب أمام الأهلي ما زالت صعبة. مارسيل كولر يخطط لتدريب لاعبي الأهلي في الأيام القادمة على تنفيذ ركلات الترجيح تحسبا للجوء لها في اللقاء المرتقب أمام الهلال. كولر يقرر منح لاعبي الأهلي راحة من التدريب غدا والسفر السبت المقبل إلى موريتانيا وخوض تدريبات فقط على ملعب المباراة المرتقبة. محمد شوقي يعاتب إمام عاشور بشدة على الفرصة السهلة التي أضاعها بالأمس والأنانية المفرطة التي ظهر عليها في المواجهة. إبراهيم عادل يتفوق على يوسف البليلي وإمام عاشور ثنائي الأهلي والترجي، ويصبح الأكثر تأثيرا والأكبر تقييما في دوري أبطال أفريقيا بعد تسجيل ثنائية جديدة بالأمس وصناعة هدف لإحدى زملائه. بعض الجماهير السودانية ينتقد مدرب الهلال ويؤكد أن نتيجة 1-0 لم تكن في صالحهم، وإن كان لابد من التسجيل في القاهرة، خصوصا أن الفريق الآن مطالب على الأقل بتسجيل ثنائية في مواجهة الإياب وعدم تلقي أي هدف للصعود، وهو بالأمر الصعب في ظل اللعب أمام فريق يمتلك أنياب هجومية قوية مثل الأهلي. وأحدهما يؤكد أن خروج الهلال أصبح مسألة وقت فقط، وأنه لم تكن هناك فرصة أفضل من ذلك لتحقيق نتيجة جيدة أمام الأهلي الذي كان في أسوأ حالته. بات الهلال في القاهرة ثم يغادر إلى موريتانيا استعدادا للقاء العودة أمام الأهلي في 8 إبريل الجاري، ويبين تركيزه خلال الفترة المقبلة على إصلاح مشاكله الدفاعية لتجنب تلقي أي أهداف في مواجهة الإياب، متدني ليحيى عطية الله وعدم قدرته على تقديم أي إضافة هجومية للفريق. يؤكد أن علي معلول يستحق الحصول على فرصة بدل منه. إسلام الشاطر ينتقد يحيى عطية الله لاعب الأهلي ويؤكد أن مستواه لا يليق بظهير أيسر أفضل فريق في القارة، وإنه ضد فكرة شراء نهائيا، وينتقد بشدة ثنائية جراديشار ووسام أبو علي ويؤكد أنها ثنائية فاشلة ولم تثبت نجاحها وتؤثر على الثنائي الأهلي. يخطف لتمهيد عقد إمام عاشور حتى 2030 بعد كأس العالم للأندية وتعديل راتب اللاعب ومنحه 20 مليون جنيه في الموسم. عمرو السولية يحتفل اليوم بعيد ميلاده 36 في ظل رفض الأهلي بقائه في الموسم القادم. إبراهيم عادل لاعب بيراميدز يؤكد أنه وزملائه في النادي على قلب رجل واحد،
ولن يتنازل عن المنافسة عن دوري أبطال أفريقيا هذا الموسم. حقكم، انتوا لعبتوا ماتش امبارح وكلكم ايد واحدة فعلا، والسكواد بتاعكم سكواد جميل وقوي. غير النادي الاهلي في سكواد كويس بس ما بيلعبوش روح واحدة، وكل واحد بيلعب بدماغه، وكل واحد بيلعب عايز يطلع لنفسه هو كل حاجة، ومش فارق معاه الفرقة، ومش فارق معاه ان هو هيضيف ايه لزمايله وهيضيف ايه للجمهور اللي راح امبارح للملعب. فحاجة تحزن بجد. وإنه لابد مع التعامل مع لقاء العودة بكل جدية حتى لا يعود المنافس في النتيجة. بيراميدز يقترب للغاية من الاتفاق مع محمد شريف في ظل تقديم عرض مجدي للاعب وعدم تلقي اللاعب أي اتصالات من الأهلي. هنا أبو ريدة رئيس اتحاد الكرة يعقد اجتماعا هاما مع حسام وإبراهيم حسن في الأيام المقبلة لإقناعهم بإعفاء كل لاعب الأهلي الدوليين من معسكر يونيو لكي يستعد الفريق بشكل جيد للمونديال بعد انتقاده للمنظومة الرياضية بسبب تعديل رابطة الأندية قراراتها ضد الأهلي. محمد جودة نجم الأهلي السابق يهاجم بقوة شريف إكرامي حارس بيراميدز ويصفه بفيلسوف زمانه، والذي أصبح فجأة خبير لوائح ومطلع على الضمائر ونصائح أمين، ويؤكد أنه قمة العبث الحقيقية والفوضى هي عملة كحارس مرمى بالمجاملة والمحسوبية، خصوصا أنه لا يمتلك أي مؤهلات للعمل في هذا المجال مطلقا. الجيش الملكي المغربي يشكو نادي بيراميدز للاتحاد الأفريقي لكرة القدم بسبب الصعوبات الكبيرة التي واجهها جماهيره لحضور المواجهة أمس. لو عجبك الفيديو ياريت الاشتراك في القناة واللايك الجميل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تصلي على النبي.